كل عام وانتو بخير. هاي معمول العيد، يا عيني عالسقسقة وعالنغنجة. تحياتي لكل أهلي في سوريا وفلسطين، الله ينصركن يا رب ويحميكن يا رب، يا رب ما يخلص هالشهر الفضيل إلا وإن شاء الله يا رب تكون ناصر أهلنا في فلسطين يا رب على اليهود يا رب. يا عيني ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا هاي عم نعمل أول صينية، هلا عملت لهم شوي لحتى يعملوهن، وعم بدعك العجينة كلها ما شاء الله. وكان ذهب من قلب دمشق. يسعد لي مساكن مع المعمول السوري ما شاء الله. رجعنا لكم كمان فيديو جديد كمان مع معمول العيد. طبعا يا غوالي هلا المعمول طالع من الفرن تازة، شوفوا لي شلون الرسمة ما شاء الله بتجنن. وفي كتير ناس بيقولوا لي بس نطلع المعمول من الفرن بيفرط معنا لانه سخن. شوفوا الصلاة على النبي العجينة ما شاء الله ذهب وكتير طيبة، ولا فارطين ولا شي. تفضلوا، كل عام وانتم بخير. هاي معمول العيد، يا عيني عالسقسقة وعالنغنجة. تحياتي لكل أهلي في سوريا وفلسطين، الله ينصركن يا رب ويحميكن يا رب، يا رب ما يخلص هالشهر الفضيل إلا وإن شاء الله يا رب تكون ناصر أهلنا في فلسطين يا رب على اليهود يا رب. يا عيني ما شاء الله.